أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. آمنت بالله صدق الله